السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ ça va؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا la vidéo، فيديو جديد. هنا كنا خارجين وقلت ضروري غنصور لكم هاد اللقطات اللي الحمد لله عليها، تبارك الله ما شاء الله. شي ونيت كانت واحد الشتا زوينه، لا ريح لا والو. هنا كنا خارجين، ما كانت لا الشتا لا والو، كان صافي الجو. خارجه غير بيجاما، دايرة manteau، بانطوفه. ايوا تشدتنا البنات الشتا نيت خيط. ايوا صافي جينا فيها، كنا غاديين هنا للدار، قلت ضروري غنصور مع البنات هاد اللقطات هادو. كما كتشوفوا الطريق تبارك الله صافي تغسلات، كلشي تغسل، كلشي ولا نقي، كلشي زوين. الاجواء ديال الشتا صراحة يا سلام، ما كاينش بحالها. كاين غير الماكلة والتكماش والنعاس. هنايا البنات كنت كنوجد بنت عمتي غتجي عندي. صافي هنا كنوريكم بغرير ديالي اللي كنت درت، صراحة جا فن، جا بحال الشهده. عرفتوا كتعرفوا الشهده؟ راه جا بحال هكاك خفيف ورقيق وكله مجعب هكا متقب، كما كتشوفوا الصورة واضحة قدامكم. déjà الطريقة شاركتها معكم ما مرة ما جوج، يعني كاين بزاف ديال les vidéos اللي سميتو ديما كنصور معكم هكا بغرير فاش كنديرو، واخا ما كنصوروش ب les détails، mais bon كنصورو هكا. كما كتشوفوا هنا راه كنت تقريبا سالي كميه، راني هنا خدامه هنا وهنا كندير بريوات هكا معمرينات و des cigares، و même temps كندير هكا بغرير باش هي فاش تجي يكون كلشي هكا واجد. كما كتشوفوا راني هنا عمرتهم، درتهم البنات بالحشوه باردة زوينة وكيتقلاو هكا في الزيت، sinon ديرهم في الفران. mais انا قليتهم هكا في الزيت جاو زوينين، حيت هادو حسن الاحسن انهم يتقلاو. هنا البنات راني كنطيب بغرير، وكما قلت لكم الورقة وداكشي ديال ديك الورقة ديال البسطيله وداكشي ديال زعما هاد البريوات وجدتها بوحديتي بالبخار، جات يا سلام حتى هي. ايوا وجا داكشي كله ناجح، لهلا يحشمنا. المهم الحمد لله جا كلشي زوين. بديت هكا الصباح بكري، هنا راه العشية قربات تجي، زعما فقت بكري، كندوش، دوشت لبنتي، جمعت الدار كلشي باش هي فاش تجي يكون كلشي واجد، نجلسو المهم نتجمعوا صافي. وهنا البنات هذه هي الحشوه، درت بطاطا تسلقات ومعستها مزيان مع الطون والزيتون مقطع وواحد البصيله مشحره، الملحة والبزار وشوية ديال الحار وصافي. وهذه هي. المهم هنا الغدا ديالي كنت درت بطاطا مشرمله صافي. البنات الا بغيتو الطريقة ديالها قولوا لي نشاركها معكم، حيت ما شاركتش كان عليا الضغط بزاف. المهم هنا البطاطا حتى هي سلقتها ودرت لها العطريه، شوية الملحة، شوية البزار، شوية ديال السكينجبير، الخرقوم، تحميره، الكمون، الربيع، الثومه، ايوا صافي. وكنشحر داك التوابل وكنخلطهم عليها وكنبدا نحرك شي على بوطه مهيله صافي، وكنطفي عليها، ساهله جدا صافي. البنات فاش جات هنايا راه la pâte البيتزا درتها حتى هي، درت كلشي، كنت وجدت la pâte البيتزا بكمية كثيرة خليتني رمضان ان شاء الله، وعمرتها هكا دوك 10 الحبات كما كنوريكم بغرير ديالي. هنا كنقول لها كانت كتصور، قلت لها زومي لي على التقيبات ديال البغرير صافي. حطيت فرماج، زيتون، املو. هنا les cigares شوفوا كيفاش جاو مقرملين يا البنات، جاو ما تشبعوش منهم بديك الحشوه كتجي فنه. ايوا وصافي. وبغرير ديالي بيتزا عمرتها بالدجاج والفلفله والبصله شحرتهم وصافي، فرماج دخلتهم من الفران. جبت هنا ملفاي، قريشلات، شنيك، petit pain، العسل والزبده، البغرير، التمر كاشير، ايوا صافي الزبدة و confiture، براد اتاي. وهذا هو ال goûter ديالنا، كان على هذا الشكل هذا البنات. ايوا البنات صافي هنايا راه كنأدى المغرب وفات صافي، وكلينا داكشي شبعنا صراحة، ما خلاتنيش ندير العشاء صافي. كان عندي ال dessert هكايا banane، ليمون، دانون، شيبس، حطيت داكشي صافي. بقينا مجمعين تا الزوج عاد نعسنا. après لا غد ليه درت قصعه ديال كسيكسو كما كتشوفوا بحال هكايا بالخضره كاملة، باللحم، بالحمص، بداكشي جاية سلام صافي. وفي العشية شاطو ليا هاد les nems هادو وعجبوها بزاف صراحة، وعاوتاني قليتهم حيت كنت درتهم هكايا في فريغو، كنت درت كمية بزاف، قليت هكا شي 10 الحبات ايوا صافي، وبقاو ليا عاوتاني قليتهم. المهم كنت كنقليهم 3 ايام تتسالاو. هادشي اللي كاين البنات صافي. ضروري كديروا هكا شي كاغيط ولا شي حاجة باش كتشربكم شوية الزيت، حيت راكم عارفين ضروري قليتوهم في الزيت، واخا هما ما تيشربوا لا زيت لا والو. والورقة مليون بالمية الا بغيتو نشاركها معكم شي فيديو، بلا هكا بنادم ما يخرج يعني، حيت انا كنت بوحدي داك النهار ما كانش راجلي. هزيها ماما، عاد كان خصني نخرج ونجيب الورقة وداكشي، ديبانيت راسها في الدار ودرتها كما كتشوفوا. هذه الكمية كانت باقا ليا، درتها في بواطه ودرتها في فريغو، يعني حتى هادو ان شاء الله فاش غنرجع لداري غادي نديرهم بكمية كثيرة، وغادي نديرهم هكا في بواطه وغنديرهم في فريغو، كنقسمهم بسلوفان هكايا. وكل. وكل فاش ترشق لي عليهم يعني هكايا جوج مرات في السيمانة ولا غنجبدهم وغنديرهم ان شاء الله يا ربي. يعني كيجيو ساهلين، تخشيهم في الفران ولا تقليهم ولا ساهلين. هنا عاود البيتزا كانوا شاطوا ليا هاد ثلاثة الحبات، حتى هي جات حلوة يا سلام. صافي سخنتهم ودرنا بهم goûter هكا مع داكشي الاخر. ايوا صافي البنات، هنايا مشات بحالها وداكشي، بقات الروينه، جمعت داكشي، سيقت و صافي سيقت وغسلت دوك. اصلا كان خصني نغسلهم قبل رمضان، صافي قلت غادي نسافر لمكناس، اللهم نغسلهم نحيدهم من مورايا باش فاش نرجع تكون الدنيا مجموعة وما تابعني حتى شي حاجه، يعني نبدا غير في الشغل ديال الكوزينة وتحضيرات رمضان وداك العالم. ايوا صافي هنا كانوا في الماكينه، صافي غسلتهم ساليتهم طلعتهم للسطح نشفوه، هبطتهم عاودتهم. صافي البنات جمعت الدار، جففت، خملت، جلست واحد اليومين ولا 3 ايام مور بنت عمتي ما مشات. صافي هنا شديت الطريق لمكناس، كانت شتي وبنهار الاثنين. دابا كنمونطي لكم الفيديو يوم الثلاث، والبارح جيت عرفتو شديت الطريق انا واسراء، كانت الشتا mais واخا الشتا قلت للجامعة ضروري خصني نمشي، بس صافي ندوز ديك السيمانة ونرجع عاوتاني غندوز سيمانه في الدار ولا ما كاملاش، يعني يلا نوجد وغيدخل رمضان ان شاء الله يا ربي. هنا صافي وصلت لمكناس، لقيت بابا جابنا هكا، كنا غاديين للدار وكانت الشتا تبارك الله ما شاء الله، خليتها في الكاموني ولقيتها في مكناس وتيفلت خميسات. المهم الشتا دابا راه في المغرب كامل الحمد لله عليها. صراحة واحد الفرحة اللي كبيرة. اسراء راني مكمشه مزيان، لبستها حويجات مزيان ودرت لها هاد ال salopette اولا ال manteau اولا ما عرفتش كيفاش غنسميه لكم من الفوق. الرياقه راها كانت ناعسه صراحة، ما تعذبنا ما والو، ربي يسخر لينا في المجيه. واخا الشتا جينا عندي غير sac هكايا في غير حوايج اسراء وداك الشيء، وهي يعني ما تعذبت ما والو، كنت دايرها في الحمال، ما جبت لا كريسه لا poussette لا تي شي حاجة. ايوا صافي وهنايا شادين طريق من تولا لدارنا العروبية. صافي وصلنا عشان لقينا ماما راه كتسنانا وداك الشيء، والشيوه تبارك الله اللي كامل، والصباح عاوتاني الشيوه، وطاح واحد شوية تبروري واحد 10 دقائق بحال هكا كلها تبروري. صافي هنا فاش وصلنا ايوا صافي ارتاحينا، بدلنا حوايجنا، لقينا ماما صايمه كانت كتوجد نيت في الملوي وداك الشيء. هنا البنات خرجت باش نحيد هكا شوية الشهيبه، كنوريكم بالله الخضوريه والدنيا خضراء وكلشي خضر وكلشي غزال، وكاينه البقوله الربيع الشهيبه كلشي منور هكا بالشتا الحمد لله. ايوا صافي تسناو des vlogs اخرين ان شاء الله في هكايا عند ماما فاش نرجعو كلشي. ما تنساونيش ب les likes و les commentaires وتبارطاجيو، اللي مازال ما مابوني هبطي تابون البنات مع les vidéos باش هكايا تحفزوني ونبقى ديما نصور لكم، sinon غادي نعطي الراحة لعدامي وما غادي نصور ما حتى شي حاجة. المهم انا كنشارك معكم كلشي ب les détails. تهلاو لي فراسكم، تهلا فيديو.